مش ارهاب والله خالص، الاسلام كلهم ناس طيبين والله، المسلمين كلهم ناس طيبين، المسلمين كلهم ناس طيبين والله، الاسلام مش ارهاب والله، الاسلام مش ارهاب والله، الاسلام مش ارهاب والله، الاسلام كلهم ناس طيبين، المسلمين مش ارهابيين والله، انتوا مش شرفاء. الاسلام كلهم ناس طيبين. احنا بندور على حقيقة، ولا اخوان ولا تلاتين ولا اي حاجة، احنا الشعب المصري. ثلاثة دول ولا أربعة؟ أربعة. طيب.